السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في تمام الصحة والعافية. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اللهم لك الحمد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو غديوتي. قلت علاش لا انني ما نصورهاش معكم. غدا بسيط جدا ديال الشعب كيف ما تيقولوا، بداكشي اللي تيبقى لك في الثلاجة في الاخر ديال الاسبوع. تما كانت عندي مطيشه مع شوية ديال الربيع، درتهم كيف ما تيقولوا البئب، مطيشه والبيض، وكذلك كان عندي واحد 3 ديال الحبات ديال البطاطا بقاو، درتهم فريت. ان شاء الله حتى الغدا عاد غادي نتغدى، وقلنا داكشي اللي كاين غادي نبداو به. كيف ما تيقولوا من القليل غادي نخرجوا الكثير ان شاء الله. الله يحضر البركة والله يحفظها نعمه ويحفظها من الزوال. لا لا، اللهم اجيبها نعمه وحفظها من الزوال. هكا ما تديوش عليا والله العظيم راني ضايقه. صافي البنات كما كتشوفوا غادي نقطع داك الفريت ديالي وغادي نقليه ان شاء الله. كذلك مطيشه راني عطرتها، ما تنديرش فيها نص الجبير اولا الخرقوم، فقط تحميره البزار وشوية ديال الكمون ومليحه وزويته كذلك، هادشي اللي كاين. صافي البنات تما راني جالسة كنقطع. تيجي عندي ولدي قال لي بلي بغى الحليب بالشكلاط، قلنا له علاش لا انت الاول. الله يحفظ لكم وليداتكم يا ربي، ويحفظ لنا وليداتنا يا ربي امين. صافي البنات هادشي اللي كاين ان شاء الله. باش غير غادي نتغداو وغادي نخرجوا ان شاء الله، نجيب واحد الدويره. وقلت علاش لا ما نشاركش معكم ال vlog ديالي اليوم وشنو كندير، واخا راه حاجة بسيطة لكن ما فيها باس. نشارك معكم اي حاجة كنديرها سواء كانت كثيرة او قليله. هذا ما كان، نخليكم مع الفيديو ان شاء الله قبل ما نطول عليكم. وهذه هي غديوتي ان شاء الله. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم، واللي وصل حتى لهنايا ما ينسانيش من واحد j'aime ومن ال partage ان شاء الله باش تزيد تكبر العائلة ديالنا. شكرا بزاف للتتبع ديالكم. نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. مع السلامة.